الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا في هذا الفيديو هذا. اليوم غتشوفوا معايا واحد الحاجة اللي هي زوينة ودارها اي مغربي ودارها اي واحد عربي مهما كان. كنتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخر الخوت. اليوم غنشوفوا واحد الحاجة زوينة اللي دوزها اي واحد من العرب، اللي هو داك امام المسجد اللي كان كيصلي التراويح وديك القطة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. المهم الخوت نخليكم مع الفيديو ونكملوا الموضوع. ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون إن تتبعون إلا وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. الله. كيفاش شفتوا معنا الفيديو الخوت؟ هاد القطة امام المسجد كيقرا وهي طلعت له لهنايا وقدرت تبوسو من هنايا. سبحان الله، شرف لي انني ندوز بحال هاد الفيديو. ملي شفتو اول مرة ما نكذبش عليكم الخوت جاتني البكيه، اقسم بالله جاتني البكيه. بقيت كنعاودو عاودتو شي 20 مرة بحال هكاك وانا كنتفرج فيه. ما شاء الله سبحان الله، الله يدينا في الضوء الخوت. وهادشي اللي كاين. ولو وصلتي لاخر الفيديو كنتمنى تبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالك. بحال هاد الفيديوهات اللي خصهم يبارطاجيو الخوت، ماشي كتبارطاجيو التفاهة. ماشي كنقول لكم بارطاجيو الفيديو ديالي انا، كنهضر على خصكم تبارطاجيو داكشي ديال الصلاة والقران، داكشي اللي كيستافدوا منه بنادم. المهم الا وصلتي لاخر الفيديو خلي لي شي متابعه وشي commentaire وشي j'aime. وكان معكم امين العبيدي.